كان دايما غالب في امانتك وسمحت النية وخرجت لعملك وكفاحك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا حبيبي. هسألك سؤال ولو عرفته. على النت صح؟ أنا بشوف الفيديوهات والله يعني أنت متابع بقى. أيوه أنا بشوفك. لا ده أنت كده بقى الهدية بقى تتضاعف بقى. وبتاع الشرقية ده بتاع ملك جمال الشرقية وبتاع. أنا هسألك سؤال، أنا كنت عامل جايزة 1000 جنيه. تمام. لو عرفت طالما أنت عارفني هتبقى 2000 جنيه. ال100 فيها كام تسعة؟ يا عم إحنا لسه هنعد. أنا عندي موهبة على فكرة. والله. إيه بقى موهبتك؟ أنا بكتب شعر وبقرأ قرآن وكده. لا ما شاء الله. وبغني كمان؟ لا ده احنا نسمع بقى المتابعين. تمام. ابدأ بالشعر. أقول لك حاجة عن النبي إن شاء الله عليه الصلاة والسلام. ارجع يا زمان للجاهلية ولمولد زين الأنبياء، ارجع لضلالة وثنية وبداية تحرير عبودية. اختارك ربك يا محمد ولنشر الدعوة السماوية، وحبك بأمانة وطهارة وأحسن فيك التربية. كان يتمك من بداية سنك مع إنك خير البشرية، ومارست رضاعتك وبعفة من ثدي حليمة السعدية، وسد العود ويا أوامك وبقيت من الفتية الهاشمية. رباك العم أبو طالب ربك على الفطرة الإلهية، وطبعك كان دايما غالب في أمانتك وسمحت النية، وخرجت لعملك وكفاحك وتاجرت تجارة شرعية. رعيت أغنام لما تشوفك بتحس بلهفة وحنية، من دون العالم والدنيا وصلتها أمانتك شفهية. والست خديجة اللي كرمها ذات كل نساء البشرية، وبفضل المولى وتكريمه كانت ليك زوجة وفية. أول من أمنت برسالتك شاركت بالمال والحنية، من الأول كان فيها علامات معجزة وآيات ربانية. في الوحي ينزل لك قرآن مكتوب بالعربية. جبريل قال اقرأ يا محمد، اقرأ يا رسول البشرية صلى الله عليه وسلم. لو عجبك الشعر بتاعه اكتبوا لي تعليقات عشان تسمعوا بقى الأغاني والقرآن وكل حاجة. باي.